بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا ومرحبا بكم. النهاردة هنتكلم في مجربة يا رب استفاد منها الكتير. هي خاصة بمرضين أو موضوعين مرتبطين ببعض. هي منطقة واحدة اللي هي منطقة الأنف، موضوع الشخير أثناء النوم وموضوع الجيوب الأنفية. المجربة بتتكون من عنصرين أو مادتين. المادة الأولى هي زيت حبة البركة، والمادة الثانية زيت السمسم. كل مادة منهم لها مفعول ولها تأثير، والاتنين مع بعض بيعالجوا منطقة الأنف من الداخل، وبيعالجوا الجيوب الأنفية بمفعولهم مع بعض. التعامل يعني أو الاستعمال هيتم كالآتي. أنا بخلط يعني ده زيت السمسم، زيت السمسم أو بيقولوا عليه زيت الطيب أو زيت السيرك، ودي زيت حبة البركة. ده هو فاتح بس عشان الازازه غامقه، دي من ضمن شروط التخزين او شروط التعامل مع الزيوت ان تبقى في زجاج غامق، وزجاج مش بلاستيك. احيانا احنا بنستعجل فبنجيب في بلاستيك. ده برضو زيت حبه البركه، ده غامق. ده نوع وده نوع. النوع الاول هو قريب من ده كده، قريب من الشكل ده كده. النوع الاول قريب من الشكل ده، بس عشان هو في الازاز غامق فمش يعني مش واضح قوي. فالنوع الاول فاتح، وده زيت حبة البركة العادي، وده الغامق ده الحبشي. ده أشد حرارة، يعني في طعمه لاذع عن الفاتح، يحس فيه إن هو شديد. فإذا حبيت تستعمل الغامق ده اللي هو الحبشي، أهلا وسهلا، وفي نفس الفايدة ونفس المفعول. وإذا حبيت تستعمل الفاتح، والفاتح هيكون أشد، قصدي أقل تأثير، يعني الحرقة بتاعته أقل شوية فيفيد برضه. يبقى هنا النسب متساوية. يعني لو حطيت 20 جرام زيت حبة البركة مقابل لهم 20 جرام زيت سمسم. لو حطيت 50 يبقى حبة البركة، يبقى 50 جرام زيت السمسم. بعد ما انا بخلطهم وبحطهم في قطارة زي دي، واساسي لمدة لا تقل عن اسبوعين. بنقط في الانف، في كل انف 5 نقطات. يعني هنا في كل فتحه 5 نقطات، 1 2 3 4 5 كده، واقوم ناقل على الفتحه الثانيه. لما بحط العلاج او الوصفه ما بنزلش كده مره واحده، بفضل صبر شويه واحاول ان انا اجي على الجنب اليمين شويه كده، وبعد كده اجي على الجنب الشمال. حتى لو انا حطيت في الفتحه اليمين برجع راسي لورا مثلا دقيقتين 3 او دقيقتين، واقوم جاي على الجنب ده دقيقه او حاجه، وبعدين على الجنب اليمين اجي بقى احط في الشمال. ارجع براسي بعد ما بحط، وبفضل راكن شويه راسي لورا عشان السائل ما ينزلش او الزيت ما ينزلش او الخلطه ما تنزلش، وبعد كده اقوم واخد على الجنب ده عشان التجويف من الداخل يتوزع فيه السائل. طبعا مش هقدر ان انا ادخل جوه حاجه توصل في الانف من الداخل، لكن انا بخليه هو اللي بيه بسيله على الجوانب من الداخل. ويفضل معاها كل يوم الصبح قبل ما اكل اي حاجه معلقه صغيره بس من زيت السمسم بشربها. ده بالنسبه لموضوع الخلطه بتاعت الجيوب الانفيه. العنصر المساعد معايا هنا زيت النعناع. زيت النعناع انا بعبيه في ازازه زي ديت، بليه دواره، بليه دواره عادي بتتباع عند اخواننا العطارين. زيت النعناع ده وبدهنه فين بقى؟ بيساعد هنا، بيساعد على الالتهابات او الانسدادات اللي موجوده في الانف تفتح، يوم النفس يبقى طبيعي. ده انا بعملها برضو قبل الدهان، قبل الاستعمال التنقيط. ممكن اعملها قبلها او بعدها عادي، مش مشكله. بس انا بجيب البليه وبعمل بمشيها على المنطقه دي اهو، المنطقه اللي هنا دي، وبدلكها خفيف كده، وبعدين اعمل هنا وادلك تدليك خفيف كده، اخد نفس عميق شويه وارجع اعمل تاني خفيف برضه وكده. هنا بالظبط هما 3 4 دقايق تلاقي الدنيا دي مفتوحه معاك خالص على الاخر. ويا ريت نتاكد من الزيوت. زيت نعناع يبقى زيت نعناع طبيعي، ما يكونش زيت نعناع صناعي. زيت حبه البركه نتاكد منه. زيت السمسم بنجيبه من المعصره، او كانوا زمان بيقولوا عليها السرجه، او في محلات مختصه
بتبيع اللي هو زيت السمسم، وزيت بذر الكتان اللي هو الزيت الحار، وزيت الزيتون ساعات. يعني اجيب منه الزيوت البلديه الطبيعيه دي، لان المعصره عنده بيبقى عصر على البارد مش عصر هيدروليكي، يبقى بيسخن الزيت. احنا مش عاوزين الزيت يكون السخن نهائي. واتمنى يعني الكل يكون استفاد، وما ننساش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. والى اللقاء في حلقه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.